يلا نعمل قطايف حادقة المرة دي، فيلا بينا نبدأ الفيديو مع بعض. ده شكل القطايف بتاعتنا بعد ما طلعت من الفرن، فيلا بينا نبدأها مع بعض. أول حاجة هيكون عندي القطايف بتاعتي الطازة، وهيكون كمان معايا صينية دهنا فيها نقطة زيت عشان خاطر القطايف ما تنشفش مني قوي. ممكن كمان لو الصينية ما بتلزقش ممكن ما نحطش زيت. اما الحشوه بتاعتنا هتكون اللي انتوا بتحبوه او اي حاجه موجوده عندكم. انا كان عندي جبنه رومي ولانشون، وكمان حطيت عليهم جبنه فيتا وفلفل اخضر. اول حاجه هحط القطايف بتاعتي زي ما انت شايفينها كده، كانت لسه سخنه كمان. هحطها في الصينيه، هرصهم جنب بعض. ولو هتحطوا جبنه موتزاريلا يعني يا ريت نبعدهم عن بعض شويه عشان خاطر ما يلزقوش بعض، بس انا ما كانش عندي جبنه موتزاريلا فما حطيتش اصلا. فلو هتحطوا الجبنه الموتزاريلا ما نلزقهمش قوي في بعض عشان خاطر القطايف كلها ما تطلعش لازقه. اول حاجه هحطها في الطبق او على القطايف هي الجبنه الفيتا، بحيث ان هي تبقى البيز الاولاني على القطايف واول حاجه تسيح معايا. بعد ما هوزع الجبنه الفيتا على القطايف كلها هبتدي بقى ان انا احط بقيه الحشو بتاعي. اول حاجه احطها بعد الجبنه الفيتا وهي الفلفل، ممكن تحط فلفل اخضر، فلفل الوان، ممكن كمان تحطوا زيتون لو موجود، ممكن تحطوا مشروم لو موجود، يعني افكار كتير. ممكن تحطوا لحمه مفرومه بس انا طبعا مش افضلها قوي بلحمه مفرومه، حاساها بجبن هتبقى احلى. حطيت بعد الجبنه الفيتا زي ما انتم شايفين كده الفلفل الاخضر، وبعد كده هبتدي ان انا احط بعديه الجبنه الرومي، بس يفضل ان انتوا ما تحطوهاش في الفرن كتير قوي بحيث ان هي ما تنشفش، وبحيث كمان ان الجبنه الرومي ما تنشفش معاكوا عشان خاطر ما تلاقوش الجبنه بتقرمش، وكمان اللانشون ممكن ينشف. يعني اخرها في الفرن ممكن 10 دقايق ودرجه حراره مش عاليه قوي عشان خاطر ما تنشفش معايا. زي ما قلت لكم ممكن نحط نقطه زيت من تحت القطايف عشان خاطر القطايف ما تنشفش. بس وزعت الجبنه الفيتا بعدين الفلفل الاخضر، وزي ما انتم شايفين ممكن نكتفي بشكلها كده بالجبنه الرومي. بس كان عندي قطعة سوري لانشون فقطعتها صغير وحطيتها عليهم، وبعد كده هدخلها الفرن مش هتكمل 10 دقايق وهتطلع زي ما انت شايفين. سخنة سخنة سخنة. حلوة قوي قوي. بس ما تنشفوهاش زي ما انا نشفتها كده، يعني خلوها طرية شوية عشان تحسوا بطعمها، تحسوا ان انتوا بتاكلوا عيش كده، مش حاجة ناشفة، عشان تبقى لايقة مع الجبن اكتر.